Ça va صاحبي، لاباس؟ راك مليح خويا. انا قلت لهم انا غادي risquer، انا المتابعين اللي معايا قلت لهم شوفوا، قلت لهم انا غادي نطلع السيد، انا قلت لهم اللي لقاو عنده الحسبة، انا عندنا 1200 و risquer جدكم. وزدت لقيت السيد كاتب في ال profil تاعه جبهة الشعبية، جدك الزواول. الجبهة هذه، الجبهة الشعبية للزواوله هذه. ايه شفتها، يعطيك الصحه، ربي يفرج عليك. خوتي. هادي شوف لكم حاجه، هذه انا دروك راني مبشر بالخساره غير باش خوتي اطغاو اطغاو. اطغاو. اطغاو اطغاو، عاملك جبهة الزواوله الشعبية. طغاو نيشان يا جدك. ها جبهة الزواوله وحنا رانا مع جبهة الاحرار. قولوا سامي دوك نجي، قولوا سامي دوك نجي، قولوا له دوك نجي. ها قلت لك باللي ال risque واعر يا جدكم. او السيد راه عاودي راح يا حاصر، وعد قال له كبسوا كبس ولا غمس. حاب نسمع لك حاجة امير ديزاد، معليش. If sometimes you see that I'm mad, don't you know no one alive can always be an نسمع لك حاجة مادامني طلعت معك comme par hasard هكذا في جولة، يعني ça fait plaisir خويا، ça fait plaisir. Ça fait plaisir خويا. اسمع. Mr. Jack and Andres. Check check. Yo yo check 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 yo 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 okay okay. اي اسمع كلام يديروا في راسك النشيد، هذا يدرس خفيف تاريخ بلادك المجيد، كتبوه ناس زمان المجاهد والشهيد، على جالنا ضحاو باش نعيشوا نهار جديد. فاطمة سومر بعمامه والامير عبد القادر، سي الحواس علي la pointe 130 سنة تهدر، جزائري عايش فيها صبر ويثابر، يكتب بدمه طاهر ابادة بومجازر، الشعب ناض دار حاله في انتفاضة، جمع الجنود مع التخت دار القيادة، فرنسا حكمها الخوف خايفة من الفلاقه من الشمال للجنوب، كانت رجال واقفة. وطني وطني غالي ثمني، روحي مالي نفسي بدني، وأنا الحامي لك في المحن لتعيش حرا طول الزمن. وطني وطني غالي ثمني، روحي مالي نفسي بدني، وأنا الحامي لك في المحن لتعيش حرا طول الزمن. جاك ال principal تزيري قاعد هاد القاعدة، كارنديزا شحق لك ديما نوجد لك combat، ما شمتش بكابي وتقول حنايا ديابا، malheureusement في الصف ديزا ضرب نتاع دبابة، يا خولك رشادا سبت بوبا، وغرب بدل ال style وجاد روحك لل combat. انت حبيت clasher دم دم شحال خدمتك تبين حاجة مزك مزال فوكي كسانطوس هنا قاموني هاند ميس، اسمع راب ولا دبليس la capitale توفيس، جبهة الزواليه شعبية حياليه، ما دارت فيا في الزنقة تلقاني اي شعبويه، جيبي smoke weed every day خو ماري جين خو، ما فهمنا واش الزين ما طيحش عليا خشين يا البنين، بلاصتك في la cuisine avec ta sœur تاع جلاجين، لوزن no chance in my life in my love in my wood اي because the people in the sniper like a devil in the sky. You have a many smile, you have a many climb. Disastra merda ميدو من يزا بوتانسيون. سيركل في الفم تحكم تمتم بالخف تتقلب وحابلو طونت بيت في البيت بدا بك بالخف فيدي فيدي تقول مسطول في ظلام مجهول مدخول في الغم ديري لك تيك تاك ديري خف تدلك تدك بلك تدك بدرك فوق دب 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 تشبع على دار ما دير في البال مقبال. حبيت نعرف وسار عايش عيش الله هانيه كل يوم يخرج من الدار طيح زمان المافيا وزمان اللي مالي دار ياك الدنيا دي فانيه الحبيب ما بقى لا جار شمعت بلادي باينة لي ستار. وطني وطني غالي ثمني نفسي بدني وأنا الحامي لك في المحن راح هاي سميها الجزائر نجمة والهلال ربي يرحم اللي ماتوا هادو كرم الرجال bien sûr تبدلت الأحوال والحال ولا محال اللي كان جان اليوم شعره شاب وذبال هذا عنده هموم وهذا الناس فيه تسالخو. This is how we do في كامزول yo please deep pause give me that microphone yeah. واش رايك؟ يعطيك الصحة خويا. الله يسلمك. على جال style و freestyle هذا وكل شيء درت لك abonné direct. ربي يحفظك خويا العزيز. والله لقيت نرجعوا لك abonné صاحبي يعطيك الصحة. ماشي مشكل ربي يحفظك خويا العزيز شرفنا فيك ربي يحفظك ça fait plaisir. ربي يسترك خويا. الله يحفظك. Ça fait grand plaisir هذه جولة تاع صح. يطلع معك un artiste كيما خويا و les artistes اللي كيما خويا ما تشوفهمش كاع يا جدك. تبغي ديوك راهم يصيحوا علينا يا جدك في اليوتيوب في. L'équipe مرحبا بكم خوتي. بصح بغاو عليك جماعتنا حبيبي. كيفاش؟ البركة في القليل، بصح اللي يخرب فينا نعضوا له les piles، هاوليك problème. بصح المشكلة الاولى انت جيت الاولى قلت لهم طغاو طغاو طغاو. احنا بصح اسمح لي احنا راني قلت لك زواوله شعبيه، احنا غير بتكبيس باك شوف score. زواوله شعبية كاع. لا انتوما كنتم بالدعم، انتوما بال money، انتوما دراهم، احنا انتوما هضره دراهم وحنا هضره تكبيس. والله والو، والله ما دراهم ما والو. قصدي يعني نحكي لك شغل زعما الدعم هذا دراهم خويا العزيز، فاهمني؟ شغل انتوما بالدعم وحنا بالتكبيس. صح هكذا حبيبي خويا العزيز، بارك الله فيك، ونعاودوها ان شاء الله. راني طالع دوك ما عندي problème مع واحد، دوك نفريها ان شاء الله. Merci bien.